كنوز FM، كنوز FM نسيك الدنيا. معنا يوسف المويبي. يوسف، تتويج جديد مع النجم الساحلي والكاس الثاني على التوالي لصالح النجم الساحلي. الحمد لله، شفتوا اليوم برانا قوة شخصية اللاعبين، قوة الجمعية، مش نقبل هنا، مازال عندنا تحديات اكبر، ان شاء الله نكونوا في الموعد نفرحوا الجمهور اللي مساندنا واللي كيما فرحناه اليوم. يعطيك الصحة يوسف المويبي. علي البريكي تقريبا كان من انشط اللاعبين، مشط الميدان يعني طول وعرض. عليا مبروك الانتصار ورباعيه كاملة في نهائي كاس تونس. الحمد لله يا ربي، معناها ورينا اللي احنا رجال sur terrain، ومن بعد بكل معناها اللي عملوه فينا نجم نقولوا معناها ما نرتاحوش، تعداو الجرجيس، من مالي الجرجيس، من جرجيس تعداو لتونس. الحمد لله ورينا اللي عندنا جمعية قوية ورجال الاكثرية sur terrain، الحمد لله. يعطيك الصحة علي البريكي، مبروك مرة اخرى الانتصار. ايهاب المساكني، ايهاب كنت تقريبا تنزل في جل المباريات ومردود ممتاز للنجم الساحلي وتتويج كاس تونس. الحمد لله، معناها groupe نخدموا بعضنا، شفت اليوم غصره معناتها بعد تعب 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 كبير، الحمد لله معناتها اللي خممنا فيه واللي حطيناه في مخاخنا وصلنا له، plus important هزينا ال coupe. بالنسبة لي انا اول coupe بحياتي، معناتها دوما دخلت معناها ماركينا بونتو ماركينا بونتو، بدينا نلقى حمله زدنا رجعنا، هذا كل معناها خدمة تاع الاولاد الكل تاع ال groupe، توا معناها نركحوا مخاخنا عندنا كاف وان شاء الله ربي معنا. يعطيك الصحة. كنوز FM، كنوز FM نسيك الدنيا وما فيها.